اهلا وسهلا باحلى متابعيني. لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا لاباس، يكون كلشي هو هذاك 5 5 كيف ما العاده. اليوم اخويتي جيتكم بواحد فيديو اللي جديد اخويتي. خلاتي نفوت اخوتي هاد الطويجي هذا شحال هذا، لقيت واحد المقيطع باقي عندي فوق فصل الشتاء ديال العام اللي داز. اخويتي اجي معايا وجدت انا وياك ثاني واحد الطويجين. ايوا خليك اختي، خليك معايا ما تمشي فين، احنا غنوجدو واحد الطويجين انا وليداتي. اخويتي كيف حالتك انتي وليداتك؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ ايوا مزيان الحمد لله. ايوا اخوتي انا جبت لكم هنايا واحد الطويجين فيه بصيله وتويمه وبصيله والزيت البلدية كيف العادة، والحيمات اخويتي الحيمات، وواحد الميطيشه. هيا اخوتي ميطيشه وشوية معدنوس. ايه اختي، ايوا يلا يلا صيبوا واحد الطويجينه الايامات اخويتك مشهيه الطواجن. ايوا اخوتي هنا سكينجبير، نزيد عليه شوية البزار، نزيد عليه هو الفلفل الاسود يا اخي، التحميره يا خويتي، الخرقوم عطية. وهذه اخوتي الورقة ديال الحيمات بلا ما نقول لك شنو سميتها، حتى هذه مصيبة اخوتي العام خاصة غير بالحيمات. ايوا هذا ما كاين لا ضامه البنه لا سمن في هاد الطاجين، هكاك دايز طويجين خفيف وفيديو خفيف وكل شيء 5 5. ايوا ها هو الطويجين اخوتي كيتقلى ويتشحر يا اختي. ايوا غندير عليه واحد البطيطات اختي، بطيطه وواحد الريحة حمراء ديال الكسكس هي يا خوتي اللي عندنا. شوفي يا خوتي الحيط انا طليتو باقا ما مسحتوش. ايوا اختي، ايوا صافي ها الطويجين ديالنا وجد. ايوا قولي لي اختي بالصحة الطاجين. يا انت اختي يبان لك اختي هاد الماء فيه، طفيت عليه وجيت نتلفت لقيت الطاجين نشف. فين مشى داك المياهات؟ الله اعلم اختي، انا بعدا بحالي بحالك، طفيت عليه وخليته، صايبت ليه شوية الكمون خليته، جيت لقيته نشف. ايوا الحمد لله. هو هذا خوتي هذا القطع قديم حتى هو بيتو لك اختي معايا. المهم هاد السيمانة ديال طوايجنات اخويتي، واخا زقلت شي طواجن زقلتهم، ولكن ما فيهم مشكل. مع السلامة الحبيبة، bye bye.